vlog جديد. وين رايحين اليوم؟ عند صاحبتنا. رايحين عند صاحبات سوار وماسا، جبنا لهم هدايا العاب. يلا نروح. خليكي واقفة هون، خليكي واقفة. حبيباتي يسعدهم اللي بيحبوا بعض. سوار تعي ماسا، ماسا مستحية ضلت برا. ماسا شو اخبارك؟ الحمد لله. احلاهم الحلوين، ما احلاهم الصاحبات. الله يوفقكم مع بعض. مع بعض واحنا بنلعب مع بعض. اذا الكم. شو حلوة غرفتكم بانا. أنا عندي قناة على اليوتيوب اسمها بانا وثياب، تابعوني عليها. خلص بنحط لكم رابطها بالوصف. قناة بانا كتير حلوة عالسولين. شوفوا الإطلالة، هاي البحر هون قريبين من بيتنا، احنا هيك بيتنا. مبسوطة على اللعبة؟ مسكاهم يما محلاهم، بدهم أكل. هلا guys، تعالوا معنا. صديقة ما تذكريني وانا صغيرة خلاص. ابري قصدي ابري احسن عشان اعيط. قصدي الابرة ما تقدر، ما بعيط. أميها أميها. امسكي مزبوط، امسكي مزبوط. بدأ. لا دمت حالي. اي مقرفة فاضي البيت. حلو؟ ماشي تعالي ماشي. ممنوع تاكله. بعدين نحضر تلفزيون. هلا بدي اعمل شعري. يلا تعال guys عشان نكمل هون شعري. تحممت زوار. نعيما نعيما. نفس حاسس. هاي حلو حلو. عشان أنا يريد يشوف يتعلم. طويل ماما بوجع. مش مشكلة، لازم عشان حتى تشد. أنا كمان بوجع. ماما شعري شوال طويل. ماما فيها. بوجعك سوار؟ أكيد بوجع عشان حتى أنا كل ما تعمل شعري بوجعني. قومي شوفي حالك في المراية سوار. 1 2. wow أنا كمليني. كثير حلو سوار. ما عندك ماسة زيها؟ طلع علي سوار أشوفك. تجنن سوسة حبيبتي. هلا دور صاحبي بدها تعمل تحت هي، أنا فوق وكل شيء لأنه كان هو مخربط كله. لا ماما خليني تروحي على الجيم، ما تروحي على الجيم خلص اليوم آخر إجازة بالليل بس. سوار مش حابة تروح من عند صاحبتها، حابة تضل عندها لليل. هلا كمان أنا رح أعمل شعري زي ما ها وروح هذيك البسي. لا ماسة اعملي شعري هلا، زينيني شعري يا سوار، انا بعملها شعرها. اشتريت لها اياها هدية كثير حلوة، بدكم اشتروا نفسها. هلا. سوار عملت لي هذا الشعر ال straight حلو عشان اسبح فيه اليوم، اروح عند صاحبتي عندي الحفلة. متابعينا اي فستان احلى، الاحمر ولا الاصفر؟ اختاري اشي حلو يعني. انا حبيت ال white مع ال pink، احسن اشي بالعالم. ما تحركيش ماسة حبيبتي. ماسة ماسة نامت وتعملها بشعرها. اعطيك الايباد. لبسها اول. عندي شعراتي كثير حلو طالع على مسوس. اشوف لفي. جوا على الطاولة. بس كامل احكي له bye ماسة. يلا bye، احكي لها سوار bye. bye ان شاء الله. يلا bye بنبونة. bye. مرحبا متابعينا. فيديو اليوم هو تكملة لفيديو امبارح. امبارح رحنا زرنا اصحابنا، اصحاب سوار وماسة، واليوم رح نكمل مشوار نزور كمان اصحابهم، لانه بدنا نروح على المدرسة ونتركهم، انا مشتاقة لهم من 6 اشهر تقريبا ما شافت صاحباتها، فقاعدين بنعوض، خليها تشوفهم قبل المدرسة. يلا مستعدين؟ مستعدين. في ناس كتير ما بحبوا يتصوروا، بس هدول اصحابنا رح يتصوروا معنا. شوفوا سوار وماسة شعرهم اليوم هيك curly. curly هيك. لف سوار. سوار اليوم شعرها كله curly، وماسة كمان، بس ماسة شوي curly طالع. شوي شعري curly. حلوين شعر، حلو ال curly عليهم صح؟ حلو. so cute. هاي لانهم امبارح عملوا شعرهم فضل مربوط طول الليل وناموا فيه فطلع curly. يلا خلينا نروح. let's go. انا اخترت هذا. خلص اخترنا لهم العاب. انا بدي هذا ماما. بدك تحطي لهم كمان زواكي؟ لا لا الي هاي عادي. بس انت ما افطرتي. زواكي اشتريت لهم. حبيبي أنا كنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تابعين قناة سوار وماسة. أنا صاحبتها، أنا صاحبتها مو أختها صح؟ وهلا اشترينا ألعاب للعيد. شو للعيد؟ ألعاب للعيد. ويلا هاي كمان اشتريت لها لعبة باربيز. طبعا صار عندي 3 باربيات. نسيت اصور فيديو. كثير مكياج عندي انا. وهلا يلا خلينا نفتح. يلا بس تفتحي. في طنجرة، في عنا تابعوا تابعوا قناة سوار وماسة لأن تابعوا قناة سوار وماسة لأنها حلوة كتير، وبحب أنا قناة سوار وماسة. أنا صاحبتها، أنا صاحبتها. صحيح أنت بتحبيني؟ أنا بحبك. أنا وياها صحبة كتير، يعني هاي ثالث مرة أو رابع مرة بنشوف بعض صح؟ صح. بتعرفي بدنا نعمل تحدي أنا وياكي. ممكن تحطي الكاميرا على الأرض. تحدي push up. يعني هذا تحدي 30 push up. تعالي نشوف واحنا عم نعمل الفيديو وين. كمان شغلة بدنا، شايفين هذا الشعر؟ هذا مني أنا مش منكم، هذا مالي مش مالكم. كيفكم؟ اليوم بدنا نحضر لكم فيديو جديد. قبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا like و share وإشعارات و subscribe، ويلا نبلش. اليوم الفيديو عبارة عن 30 push up. 6 8 9 10 11 12 13.